السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملو لي كيسيون 3 و 4 و 5. نبداو ب 3. قالك سوبريمي ابارتمون دون لو نيميرو اي دوني بار لوتيليزاتور. لوتيليزاتور يعطينا واحد الرقم وغنشوفو داك الرقم واش كاين في الطابلو ديال لي زابارتمون. الا كان غادي نمسحو هذاك الابارتمون اللي فيه هذا اللي عطانا اللي فيه داك الرقم اللي عطانا لوتيليزاتور. غنشوفو ندخلو لديف بليس بليس. هانتوما كيما كتشوفو كيسيون 3. الكيسيون 3 شنو نديرو فيها؟ قلنا لوتيليزاتور يعطينا واحد النيميرو ديال لابارتمون اللي بغا يسوبريمي، قريناه. اول حاجه بغا ديكلارينا داك النيميرو، درنا له من بعد ما درنا له لا ديكلاراسيون هاد النيميرو هذا هبطنا لتحت ودرنا هاد الخدمه هادي، قلنا له يدخل لنا النيميرو ديال لابارتمون اللي غادي يسوبريمي، قريناها. من بعد نديرو واحد التيست، درنا فور اي ايكال زيرو اي اصغر او تساوي 3 اي بليس بليس. في وسطها درنا واحد لا كونديسيون، الا كان هاد النيميرو ايكال دير اي داك النيميرو، الا كان هذاك النيميرو كاين في الطابلو درنا الداخل ديال هاد الفور درنا فور وحده اخرى في وسط الاف، درنا فور جي ايكال اي جي اصغر من 3 جي بليس بليس. هنايا بدينا من هذاك الاليمون اللي غادي نمسحو. هانتوما كيما كتشوفو هنايا النيميرو ايكال تيل اي بوان نيميرو. هنايا الشرط تحقق، هذاك اي اللي دخلت لهنايا هي هاد الاي هادي دخلت لهنا، ولات كتساوي ولات جي كتساوي ديك الاي اللي دخلت لهنا. اذا هاد الاي هادي هي اللي غادي لانديس اي هي اللي غادي نمسحو. وجينا لهنايا درنا جي اصغر او تساوي 3. انا شنو غنبقاو نديرو هنايا؟ ونديرو جي بلس بلس. باش ندخلو لهنايا غادي نديرو تي ديال جي كتساوي تي ديال جي بلس 1. الفوقا كنا كنديرو درنا هنايا جي موان وهذه مقلوبة، وهاد جي درناها ايكالا 3 باش كنا باغيين نديرو اجوتي. دابا درنا العكس، درنا جي ايكالا داك الاليمون اللي غادي نمسحو، ودرنا جي اصغر من 3 ودرنا هنايا فعطنا درنا موان درنا جي بلس بلس، وهنا فعطنا درنا تي ديال جي موان زائد درنا تي ديال جي بلس 1. يعني هنايا هاد الاي هادي غنعمروها بهادوك اللي سابقينا اللي قدامنا، ونديرو تي ديال جي ايكال تي ديال جي بلس 1. هذاك اللي قدام بلس 1 غتعمرها بهذاك اللي قدام. اذا فاش تعمرها ما غتبقاش هي، غتمسح. هذه هي الخدمه ديال هاد سوبريم. ندوزو لا كيسيون 4 نشوفو شنو تيقول. Question 4, il va faire une diminution de 10% du prêt de vente pour les appartements ayant une superficie inférieure à 100 mètres carrés. قال لك هنايا خصك فاش تلقى الا كان في الطابلو شي دار شي ابارتمون السوبرفيسي ديالها صغير من 100 متر مكعب، غادي تنقص 10% ديال البخ. داكشي اللي غادي نديرو هنايا. ها هو لا كيسيون 4. ها هو لا كيسيون 4. درنا فور اي ايكال 0 اي اصغر او تساوي 3 اي بلس بلس اي بلس بلس. درنا اف نقدرو هنا نديرو غير مثلا غير 3 بلا ما نديرو اصغر او تساوي 3 لان هنايا درنا واحد الالغوريثم ديال اللي غادي يبقى يمسح. الا تمسحت شي وحده غيبقى غير 3 ديال الجنيان، اذا نديرو 3.
هي ماشي مشكلة، واخا نديرو حتى اي اصغر او تساوي 3 ماشي مشكل، ولكن باش نتفاداو هداك المشكل واش غادي ندخلو لهنايا غنديرو اف تيب اي بوان سوبرفيسي الا كان، نديرو اف الا كان داك تيب اي بوان سوبرفيسي اصغر من 100، الا كانت المساحة ديالو اصغر من 100 غدير داك تيب اي ديال هاداك ديال بريفونت ايكال تيب اي ديال بريفونت ناقص بين قوسين تيب اي بوان بخي نضربو في 10 على 100، نقص منه 10%، هادي هي ناقص 10% من الثمن ديال داك لابارتمون. هذا هو الجواب ديال لا كيسيون 4 بكل بساطة. ندوزو دابا لا كيسيون 5. كيسيون 5 قالك sauvegarder les informations de tous les appartements dans un fichier appartement.txt. نجيو هنايا فهاد لا كيسيون 5 شنو درت؟ درت هاد لو مو كلي اللي كي كريي ان فيشي في لونغاج سي، درت ستار اف باش يكريي لي واحد فايل، درت اف كتساوي اف اوبن درت بين قوسين، درت السمية ديال الفيشي اللي غادي نفتح appartement.txt لانه هما هنايا قالوا لنا سميوه appartement.txt. هو هنايا من بعد درت المود درتو رايت، هذه دبل هي ورايت، يعني يفتح لنا واحد جديد ويحط لنا فيه يدير لنا هاد فور اي ايكالا 0 اي اصغر من 3 اي بليس بليس، وهنايا درت اف خانت اف، وهنايا درت فايل اللي بغينا نحفظو، وهنايا درت بحال برانت اف. هادشي درت برانت اف كنديرو هنا، اللي مختلف هنا هو هاد الاف هادي كنزيدوه ديال الفايل الجديد. من بعد فاش كنديرو هاد الشي هذا كنجيو لهنايا كنسدو هاديك الفايل كنديرو اف كلوز، كنديرو هاد اف وسط هاد البارامتر هنا. من بعد فاش كنديرو ليكزيكسيون من بعد ما درنا ليكزيكسيون ندخلو لبخي سوبرفيسي، مثلا ندخل هنا واحد 99 مثلا، ولا مثلا 92 اونتخي، ندخلو مثلا 10 هو تزاد، بغينا نمسحو شي اليمون من هنا نديرو مثلا 1 هو التمسح الاول. دابا كما كتشوفوا هنايا السوبرفيسي ديال هادي 92 كما كتشوفوا هنا كانت 7.000 دابا ولات هنا 6.300 بوان شي 30,000 ولا ما شحال. المهم راه دارت ديمينيسيون لان عندها السوبرفيسي ديالها اصغر من 100، كذلك 40 كذلك 99 كلهم دارت لهم ديمينيسيون. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا الشرح. بعد اول حاجه خصكم تشوفوا داك الفيشي اللي تكريا ديال الكيسيون 5 هو كما كتشوفوا. ها هو ابارتمون، ها هو نفتحوه هانتوما كما كتشوفوا هادوك لي زانفورماسيون اللي درنا ها هما هنايا تكرياو. هانتوما كما كتشوفوا كما كيبانوا هنايا كيبانوا هنا
اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.